السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا الفيديو سنتعلم مع بعض الموعد الأساسي لتسمية الأشجار، وهذا التسمية تنتبه به الأشجار بشكل جيد. فهناك بعض الفلاحة يقومون بالتسميد عشوائيا، وهذا التسميد لا يضر الشجرة لكن لا ينفعها بشكل صحيح. لذلك إن شاء الله في هذا الفيديو سنتعلم مع بعض الوقت المناسب لتسميد الأشجار، جميع الأشجار المثمرة. أول وقت لتسميد الأشجار هو في فصل الخريف، في شهر 10 شهر 11 تقوم بتسميد الشجرة كتسميد، حتى عندما تبدأ الشجرة في فترة السبات تكون قامت بتخزين كمية كبيرة من الكربوهيدرات وكمية كبيرة من العناصر الغذائية. فعندما تبدأ في فترة النشاط تكون هذه الشجرة قد قامت بتخزين الكمية الكبيرة من العناصر الغذائية وكذلك الكربوهيدرات. لذلك تبدأ في فترة النشاط، وخاصة أشجار اللوزيات تبدأ بالإزهار في شهر 1 وشهر 2. تكون كمية الأزهار حوالي 90% من الأزهار تعقد وتعطينا ثمار. وأيضا أشجار الحمضيات تبدأ في الإزهار في شهر 3. تكون هذه الشجرة قامت بتخزين كمية كبيرة من الكربوهيدرات مما يجعلها تكون غزيرة في التزهير، وأيضا يكون العقد كبير. أما بالنسبة للأشجار التي لم نقوم بتسميدها في فصل الخريف في شهر 10 وشهر 11 وشهر 12 فإنها تقوم بالتزهير، ويكون التزهير كثيف أيضا، لكن 50% من الأزهار تساقط. لذلك عندما نقوم بتسميد في فصل الخريف نحفز الشجرة على إعطاء مردود في فصل الربيع من عقد وتزهير، وأيضا لإنتاج نموات كثيرة، لأن نعرف أن الشجرة دائما نعطيها كمية من السمان وتوجد بها أوراق وأغصان، لكن عندما تقوم بالتزهير فهناك عنصر إضافي وهو الأزهار والثمار. لذلك يجب أن نقوم بالتسميد في فصل الخريف. بالنسبة للموعد الثاني في التسميد يكون في شهر 4 وشهر 5، بعد أن قامت الشجرة بالتزهير وعقد الثمار وبدأت الثمرة بالتكون، نقوم بالتسميد لتحفيز الثمار على أن تكون كبيرة الحجم، وتحفيزها على أن تنمو بشكل أسرع. وأيضا تكون الشجرة محتاجة لبعض العناصر الغذائية، لأنها هناك نموات تكون نموات حديثة، وهناك أيضا ثمار وهناك أغصان وهناك. لذلك نقوم بتسميد الشجرة، كأننا نقوم بمساعدة الشجرة وإعطائها عناصر إضافية حتى تنمو وتكون سريعة في النمو. بالنسبة لمن يقول أن الري أثناء التزهير يقوم بإسقاط الأزهار، فهذا غير صحيح. لماذا غير صحيح؟ لأن الأزهار ليس لها علاقة بالماء، لأنك عندما لا تقوم بالري تجف الشجرة وتساقط الأزهار. عندما تقوم بالري تكون الشجرة قد اكتفت من الري ولا يضر الأزهار بتاتا، لكن الأمطار هي التي تضر الأزهار، لأن نعرف أن الأزهار تتكون من الرحيق وحبوب الطلع، غبار الطلع. فعندما تساقط بعض الأمطار وتكون الشجرة بها أزهار أو تكون رياح قوية، فحبوب الطلع الموجودة داخل الزهرة تتلف أو تفسد أو تتساقط، مما يجعل عدم عقد الزهرة وعقد الثمار. أما بالنسبة للري فليس له علاقة بالتزهير، ويمكنك الري أثناء التزهير بشكل عادي، وأنا أقوم بتجربتها وعادي. لكن الأمطار هي أو الرياح هي التي يقع تساقط في الأزهار. نلاحظ في بعض الأحيان أن تجد الشجرة تجد نصف به ثمار ونصف آخر لا. النصف الذي به ثمار يكون بعيد عن الأمطار والرياح، والنصف الذي لا يوجد به أي شيء يكون مقابل الرياح والأمطار. لذلك الري أثناء التزهير ليس له علاقة بتساقط الأزهار. هذا كل ما يخص التسميد وتساقط الري وتساقط الأزهار في الأشجار المثمنة. أرجو منكم متابعين الأوفياء إن أعجبكم فيديو أن تشتركوا في القناة حتى نصل إلى 100,000 مشترك، وبارك الله فيكم وشكرا لكم.